سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. ونهار جديد، فيديو جديد، كنتمنى الفيديو يعجبكم ان شاء الله. وهاد النهار هي ديال هاد النهار مشيت شريت الحوايج ديال الشتا، شريت شي تريكوين. المهم انا غادي نشارك معكم، كنتمنى يعجبكم. المهم غادي ندوز اول حاجه، شريت هاد التريكو هذا الاحمر مازال. المهم حيت الاحمر ما عندي قليل. المهم هاد ال body هذا في الاحمر، كيجيو اليدين ديالو مجموعين خيخن، كيجي زوين الصراحه. شريت هذا و شريت هذا عاوتاني في الازرق. عندي سراول ديال الجين في الازرق. علاش كيديروا لهم هاد التيكيه هذه طويلة من هنايا؟ المهم تنحيدها. شريت هذا حتى هذا يديه. انا كيعجبوني التريكوين اللي كيكونوا اليدين ديالهم مجموعين. المهم شريت هذا. ايوا شريت البيجامه. هاد البيجامه الصراحة رطيبه غزاله، شريتها في ال bleu marine. انا كان عجبني واحد الموف، ولكن داك الموف ما فيهش la taille اللي بغيت انا، كاينين اما الكبارين اما الصغارين. المهم شريت هذا، شريت هذا اللون هذا، شريت هذا اللون. هذا السروال ديال جينكيز. المهم حتى هو ما عندوش هذا ال gris هذا. انا اختاريت له الصراحة هذا اللون هذا، قلت له شري هذا ال gris هذا. هذا ال gris هذا ما كيكونش بزاف، كيعجبني. ايوا ندوزو دابا الحوايج ديال الكوزينة. ايوا ندوزو الحويجات ديال الكوزينة. جبت الكوك، باغية نصايب غريبة الكوك. جبت الكوك وجبت الزلزلان، ومشيت عند واحد العراقي. كيجيب هادشي ديال المغرب. شريت من عنده الهريسه. ملي كديري القهوة هكا كيجي شي واحد. شريت هاد الحلوة وهاد الشيكولا البيضاء وهاد الشيكولا الكحله. المهم هادشي اللي شريت من الكوزينة. ندوزو لهادشي. هادي الصراحة كيكونوا فيها جوج، انا عجبوني. غادي نلصق وحده في الكوزينة فوق الماكينة ديال القهوة، باش غادي ندير واحد القريعات فيهم هاد الاخر ونحطهم فيها، وحده غادي نديرها في الدوش، في البلاصة فين في لافابو فين كنغسلو وجهنا. المهم تيتركبوا عاد كيبانوا، كيتباعوا بجوج بيهم. انا بغيت ندير وحده هنا وحده هنا. شريت هذه ديال الصابون. ايوا وشريت هادو ديال التصاور، بغيت ندير فيهم التصاور، بغيت ندير التصاور ديالنا. صافي هادشي اللي شريت. هادشي فين بغيت نحطهم؟ بغيت نحطهم في هاد الرفيدات هادو في الصالون. المهم غادي نديرو فيهم تصاورنا، وداك الساعة دابا هادي التصويره كيتباعوا فيها وصافي. المهم غادي ندير فيهم التصاور، غادي نحطهم في هاد البليصه هادي، ومازال غادي نقادهم، غادي يجيو زوينين.